30 سنة من حياتي مروا في قهر وفي عذاب وفي حرقة. الموضوع بيبدأ لما كان سني 5 سنين. كنت دايما بشوف كوابيس مرعبة وأحلام مش كويسة. دي قصة بنت حقيقية معانا النهاردة، قصة من واقع الحياة. وقبل ما نبدأ فيها ياريت تعملولي لايك واشتراك للقناة وتفعيل زر الجرس علشان كل جديد يوصل لكم بإذن الله. بتحكي وبتقول أنا عمري حاليا 30 سنة. من وأنا عندي 5 سنين كنت بشوف كوابيس وأحلام مرعبة، بس دايما كنت بقوم مفزوعة من النوم وبجري على حضن أبويا وأمي وأفضل أبكي وأصرخ. كنت دايما بحلم أحلام مش حلوة، لدرجة إن في يوم من الأيام وأنا نايمة مع إخواتي وفي أوضتنا لقيت أختي بتصرخ. فصحيت لقيت نفسي على السرير مرمية، وإخواتي عمالين بيصرخوا بيعيطوا منهارين، وأمي واخداني بين إيديها وبتعيط. قلت لهم في إيه اللي حصل اليوم ده، مع إني كان عمري